ما عندي ما نحكي لكم، كي تدخلوا داخل تفهموا مليح، تبعوني. بكم مرحبا بكم هنايا restaurant كافيتيريا The Cave الكهف en face juste البيانات. تفضلوا تشوفوا لهنا، هذه هي الدخلة تاع الكهف. نخدموا les cocktails pressés، حاجة très très bien. Normalement تقدروا تشوفوهم في les pages، les gaufres، les crêpes، tout ce qui est sucré، les pizzas four au bois شغل في الطاليان exact، et les tacos. بيسطاوالي toujours. Très bien. Toujours بيسطاوالي، مرحبا بكم. الله يسلمك. كيف مرحبا بكم à tout moment. On a des bons tacos, de la bonne pizza au feu de bois. On a des cocktails, des fajitas, des cheese, bon, tout ce qui est sucré et salé. On a des crêpes, des bubble waffles, des gaufres et un bon Fistawali en face la banque BN. عندك دخله واعرة. كيف جيب طوالي، مرحبا بكم، ماكلة قوة. ما تنساش تاعي. Surprise barracuda على حسب الحجم ديالو. هذه spécial. الله يبارك الله يبارك. يا يما يا يما نشربك ولا نصور معاك يا يما، وعلاه الله يبارك الله يبارك. هذه كاع في The Cave يا محينك، The Cave. كي تجي رفيق ربي يشافيه وربي يذكره على خير. الشيخ بصوالحو نكتلك بالقنطة مع اختي فريدة الطيبة والقلب الطيب والرائع وتحب الخير كاع للناس. Ça m'a fait un grand grand plaisir. ربي يحفظ اختي فريدة. ولكن نروحوا ورانا معروفين. هاي ربي. خويا خلاص الله عليكم. السلام عليكم. يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. مرحبا بكم. Chez nous. يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. السلام عليكم. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. L'équipage تاع سطاوالي واش نقول لكم؟ يا اما شبعت كلينا درناهم كاع. نقول لكم ربي يحفظكم، ربي ان شاء الله بربي يكونوا جره تاع خير وراكم رابحين. سلام. شو خلاص؟ هيا خلاص عطينا كلمة. السلام عليكم، خلاص معكم. toute façon واش غنقول لكم، سطاوالي c'est mon quartier، ça fait 20 ans ici، donc ça fait un grand plaisir. وتحية الكاف ولاد سطاوالي، نموت عليكم ونموت عليكم. تحية l'Algérie. انا اللي مور باراكودا خلاص يا خويا، ça fait plaisir والبركة عليكم وبالرباح، on est là، merci. السلام عليكم، معكم كازانوفا، يعطيكم الصحة، كبروا بينا الكهف هنا خوتنا في سطاوالي. à la prochaine ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. bon يعطيكم الصحة وربي يحفظكم ومرحبا بكم في سطاوالي، vrai بلاصة شابة وقعدة شابة و réception شابة. السلام عليكم. كريم غزالي The Cave، كل الشباب شريك كل محمد. بعد شو التقلاج بلا ما نحكي لكم. ما عرف عن التعريف. دخت من الماكلة يا اخو، الله يبارك. واحكي لي على les jeux تاع خويا العزيز. وانا البارمان اللي ان شاء الله يتهلا فيكم كي تجوا، مرحبا بكم كاع و avec plaisir و merci l'équipe. هاي عليك، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم ونتلاقاو في ساعة أخرى إن شاء الله. ومعنا الصغير هذا. ما شافوهاش، ما شافوهاش.